ميرسي. شكرا. ده اللي انا كنت خايفه منه، كنت حاسه انه هيورط نفسه مع الناس دي. يا ريتك لحقته يا شريف. ليه يا بنتي؟ هو انت مش قلتيه ما افتحش الموضوع معاه؟ كان نفسي تلحقه. انا اللي هيجنني حاجه واحده. اشمعنى البوليس طب عليه وهو رايح لبتوع الاثار دول؟ ايه؟ في حد مبلغ عنه ولا ايه؟ حد زي مين يعني؟ معرفش. ولا هو كمان يعرف. الموضوع ده فيه حاجه غريبه انا مش فاهمها. هو راح فين بقى؟ هيفضل مستخبي لحد امتى؟ مالك يا شريف؟ مش انت بتشوفه؟ ما تقول لي بقى. لا اصل هو قال لي ما اقولش هو فين. انت هتشك زيه ولا ايه؟ لا مش موضوع شك بس يعني. بس ايه يا شريف؟ خلاص انا مش عايزه اعرف. بس انا صعبان عليا مامته. مامته عيانه. لو عرفت حاجه زي كده ممكن تروح فيها. بابا حالته صعبه قوي. مش بص يا رحمه، انا عايز اسالك سؤال وترد عليا بمنتهى الصراحه. ما تسالوش يا شريف، لو سالته هنخسر بعض. اصل يا رحمه مفيش حد يعرف موضوع الناس دي. ليه يعني؟ هو انا هوديه في داهيه؟ انت شايفني رئيس عصابه؟ لا اعوذ بالله. بس مين اللي عمل كده؟ السؤال ده ما تسالوش ليا، روح اساله لصاحبه.